شباب كايرو دار، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وانا اقصد الولاد والبنات عشان محدش يزعل يعني. ان شاء الله باذن الله زي ما حضراتكم عارفين ان احنا هنشتغل مع بعض شابتر 7. يمكن المرة دي احنا هناخد شابتر 7 بطريقة مختلفة شوية، مش هناخد الحوار والمحادثة، هناخدها سين وجيم وهنشرح مع بعض بالانجليزي والعربي. شابتر 7 شابتر بسيط، شابتر حلو في بعض المعلومات الجميلة، وهنبدأ زي ما اتعودنا مع بعض الفوكابولري. انت ورايا كده ونقول woods injury trust serious afterwards weak act out weapons windy tie rope take off difficulty voices pipe lead to boat fasten cry row pull it up escape fight find out disappear step back stick shots whistle giant ambassador discover prisoner go free attack reward plan deep in thought mention murderer date joy furious examine filled with hidden paid him well lights ball spy. دي كانت الكلمات بتاعت يونت 7. ملاحظ في اللي قدام حضرتك الشاشة كده ان احنا دخلنا على السين وجيم على طول. شابتر بسيط ومش محتاج منك مجهود. تعالى كده. What bad news did Johan say about the real king؟ جوهان عرفنا انه بقى الجاسوس السباي بتاع راسندل جوه القلعه. جايب له اخبار بسرعه، الحق ايه؟ he was looking weak and ill، الملك مريض وعيان تعبان، لازم تلحقوه بسرعه. What was the princess reaction on hearing about the king's injury؟ احنا اتفقنا مع بعض ان راسندل اتصاب في الجرح في كتفه. ومين اللي اصابه؟ روبرت. طبعا اتنشرت الاشاعه بسرعه، الحق الملك متصاب. ايه بقى اللي سمعته فلافيا؟ she felt worried. سمعت الاول ان الملك اتصاب في الهانتنج لان الناس كلها عارفه انه راح يصطاد، بس هي فاهمه انه راح يصطاد مايكل. she felt worried قلقت about him and give orders، وادت اوامر ordered يا مارشال let's go يلا بينا to take her to Zenda to see him عشان تشوف الايه الملك اللي هو راسندل. How was the situation in Ruritania strange and puzzling؟ الموقف في روريتانيا محير متلخبط. ليه؟ The king's brother and a pretend king near a quiet country town during a time of peace acted out a war for the life of a sick king
with just a few people knowing about it. يمكن سؤال ما بيجيش كتير في الامتحانات. يعني 2 اخوات وبيحاربوا بعض ومحدش عارف الكلام ده غير ناس قليله. How many men would take part in the plan of saving the king? مين؟ كم واحد اللي هيشارك في انقاذ الملك؟ سابت، فريتز، راسندل and the 7 men. How did راسندل go down into the river? راسندل لما عرف ان الملك اتصاب حب يروح القلعة كده يشوف يمكن. سابت وراسندل وفريتز وال7 رجالة دول راحوا القلعة بالليل. سابت tied a long rope، راح جايب حبل وربطه في شجرة of the trees near the water and راسندل went down. وراسندل راح على البوت بتاعه ونزل المية. طب الحبل ده ليه؟ تعال نشوف هيبقى ليه فايدة. افرض مثلا واحد يطلع بخيله كده يقول لك طب ما واخد الحبل ده علشان ما يتوهش عنهم. انت عارف لما تيجي تعوم في اسكندريه مثلا وتبقى انت جاي من على الكراسي على البلاج وتنزل تعوم في الميه وخدت مثلا 10 دقايق بصيت ورا تلاقي الميه البلاج الناحيه الثانيه الكراسي، يبقى عشان لما تيجي ترجع على طول على نفس المكان. Why did راسندل go down into the water؟ ليه راسندل نزل الميه؟ To take a look at the pipe. عاوز يبص على الماسورة يشوف فيه ايه. What was the bottom of the pipe like؟ طب اسفل الماسورة كان فيه ايه؟ It was very wide and they come out into the river. واسعة قوي البايب ونازلة ناحية الريفر النهر. What did جوهان say about the pipe؟ جوهان كان قايل لهم ايه على الماسورة؟ It was near the windows to the king's room. الماسورة دي خارجة من الشباك بتاع الملك، يعني تقدر تسمع الملك. Why did راسندل swim across the castle walls؟ ليه راسندل وهو بيعوم راح ناحية القلعة، لأسوار القلعة. To find the pipe، عشان يلاقي الماسورة. And led from the room of the king to the moat، ويروح يقرب من أوضة الملك. What was the bottom of the pipe like؟ It was very wide and its end come out into the water. Why was راسندل lucky؟ ليه راسندل محظوظ while examining the bottom of the pipe؟ وهو بيفحص الماسورة كده as there was a guard حارس with a gun ومعاه مسدس. يا سلام محظوظ. محظوظ. كمل كده الجملة in the boat but he was asleep. كان ايه؟ نايم. عارف لو كان صاحي كان راسندل مات. 12 who was the guard in the boat؟ مين الراجل اللي في المركبة وبيحرس البايب؟ ماكس هولف اخو جوهانز براذر. تعال نشوف راسندل عمل معاه ايه. How did راسندل put an end to Max's life؟ ازاي راسندل وضع نهاية لحياة ماكس، يعني قتله. راسندل stabbed him to his death، قعد يقتله، يجيب السكينة ويقتل فيه لحد ما مات. وراسندل زعلان يا عيني بس برضه قتله. 1 من 6 يبقوا 5. What could راسندل hear while examining the pipe؟ وهو بيفحص الماسورة سمع ايه؟ He could hear Ditchard speaking to the king. سمع ديتشارد داخل الملك وبيتكلم معاه. What did the king say to Ditchard؟ وصعب عليا انا كمان. الملك بيقول له ايه؟ He asked him why his brother didn't kill him. يا ديتشارد ليه اخويا ما بيقتلنيش؟ ليه ما بيخلصنيش من السفرنج المعلنة اللي انا فيها؟ 16 What did Ditchard tell the king؟ ديتشارد قال ايه للملك؟ He told him that the duke didn't want him to die.
لسه بدري عليك، ما جاش ميعاد موتك، مايكل مش عاوز اميتك دلوقتي. 17 why was it difficult for anyone to hear the sound of the boat؟ ليه كان صعب حد يسمع صوت المركبة اللي كان فيها ماكس؟ as it was windy، الجو في رياح. the wind was blowing، الرياح بتهب فمش مغطية على صوت المركبة. what happened when the duke's men sensed Sabt and his men's presence؟ اللي حصل لما رجالة مايكل حسوا بوجود راسندل ورجالته. one of the duke's men said there were 7 men and called out for help. واحد من رجالة مايكل الحقوا هم 7 men، 7 الحقوا، بينادي للمساعدة تعالوا عشان نقتلهم ونخلص عليهم. شوف النتيجة. How did Robert manage to escape؟ اللي بينادي ده was killed، اتقتل. بقوا كام؟ 5. وروبرت في اللحظة دي أصلا كان راجع مع الشخص اللي بينادي ده وجري وعرف إن روبرت جاي. إزاي قدر يهرب؟ راسندل tried to attack him with a long stick. راسندل لما عرف إن روبرت جاي، أصل الراجل ده وهو بيموت قال له اهرب يا روبرت أنا خلاص اتقلت هموت. فراسندل راح مجهز عصاية in the darkness في الضلمة، but Robert waved his sword at him and cut it. وراح مجهز عصاية كده وهيضرب مش روبرت، الهد بتاع الحصان، راس الحصان، عشان لما يضربه الحصان يقع وروبرت يقع يمسكوه. لكن روبرت راجل ماهر ضرب على طول بالسيف بتاعه الستيك بتاعت راسندل، العصاية قطعها من النص اند اسكيبت. عشان كده راسندل زعلان. Why did راسندل as men return home with heavy hearts؟ راسندل ورجالته بعد الموضوع ده رجعوا تيرم هاوس وزعلانين. ليه؟ as the fight had cost them 3 of their men، خسروا 3 من رجالتهم. he became worried about the king and angry that Robert had escaped، وزعلان ان روبرت هرب. 21 what did Mr. Featherly from Paris tell the police؟ فيذرلي بتاع باريس اللي شغال في السفارة، صديق راسندل، قال ايه للسفير الانجليزي؟ قال ايه للشرطة؟ he believed راسندل was traveling with مدام دو موبان. قعد يقول لهم راسندل كان مسافر مع انطوانيت دو موبان، اشمعنى هي توصل وهي عايشة ومفيش كلام على راسندل؟ ما احنا قلنا اسم راسندل اختفى من ساعة ما راسندل بقى الملك. 22 what did راسندل tell the police chief about Antoinette؟ the lady and her servants were guests of Duke Michael. الليدي كانت ضيفة عند ديك مايكل. اللي حصل ايه من الموضوع ده؟ شوف بوليس رئيس الشرطة ساب ستريلسو العاصمة وراح لراسندل، كان الملك طبعا في تيرلينم هاوس، بيقول له الحق يا كينج احنا عندنا مشكلة. ايه؟ السفير الانجليزي جاي بيسأل على واحد اسمه راسندل اختفى، واختفى جنب زنده. طب عرفوا منين جنب زنده؟ قال لك اصل احنا لقينا الباجز بالشنط بتاعته. فاكرين راسندل كان باعت الشنط على المحطة وهو بيتمشى في الغابة يقابل الملك، لما قابل الملك وبقى كينج اختفى راسندل، فهم لقوا الشنط بتاعته على المحطة فعرفوا انه اختفى جنب زنده. فالسفير بيقول له بالانجليزي، بيقول له احنا لقينا الشنط بتاعته. فالتشيف بينقل الكلام ده لراسندل، بيقول له الشنط بتاعته لقوها. وبعدين
في واحد اسمه فيذرلي كينج بيقول انه كانت مسافرة او راسندل كان مسافر مع انطوانيت. هو سيادتك يا كينج تعرف انطوانيت؟ قالوا طبعا، دي ضيف عند مايكل اخويا. 23 What were the king's orders to the police chief؟ ايه اللي قاله راسندل الملك للشيف بوليس؟ to go back to سترالسو، ارجع سترالسو and tell the ambassador، وقول للسفير الانجليزي what he knew، ولو سمحت return in 2 weeks، قول له اللي انا قلته لك ده وارجع لي بعد اسبوعين. 24 Why did راسندل fear worried after the visit of the police chief؟ ليه راسندل بدأ يقلق من زيارة رئيس الشرطة؟ as his game had almost been discovered، لأن خلاص الشرطة حطت مناخيرها، السفير الإنجليزي حط مناخيره في الموضوع، هيتكشف. What was راسندل's offer to روبرت؟ طول ما الشرطة موجودة في المكان ده محدش يقدر يضرب التاني، فروبرت كان ماشي وراكب الحصان مثلا يعني، راح راسندل محصله وماشيين مع بعض. راسندل بيعرض على روبرت عرض to let the king free، ما تطلق سراح الملك يا روبرت، and he would help him، وهساعدك if he didn't like to work for مايكل، وبلاش مايكل. How far was Robert a bloody man؟ روبرت راجل دموي، راجل dishonest، راجل ما عندوش لويالتي ولاء. قال له ايه؟ قال له موافق، بس خد بالك نلعبها بطريقتي. He suggested killing سبت and Fritz and so did Michael and the king. خلص على اللي عندك وانا خلص على اللي عندي، خلص على سبت وفريتز وانا خلص على مايكل والكينج، يبقى مين؟ تو، انا ايه وانت، انت يا راسندل تبقى الكينج وناخد الريورد المكافأة بتاعتي. 27 Why wasn't the relation between Robert and Michael a good one؟ العلاقة بين روبرت ومايكل مش حلوة، وعلى فكرة الكلام ده اللي قاله روبرت الراسندل وهم ماشيين مع بعض. روبرت said that Michael was not a good man، مايكل إنسان سيء، and that he made him angry. تصدق يا راسندل ده في يوم من الأيام كان هينرفزني. so Robert nearly killed him the night before، ده أنا كنت هخلص عليه. اتفقنا على وشك. 28 Who delivered a message from Antoinette to راسندل؟ أبوي. فجأة كده راسندل قاعد في ولد صغير جايب له رسالة من أنطوانيت، طبعا عن طريق جوهان. بتقول له ايه في الرسالة بقى؟ What did Antoinette tell راسندل in her letter؟ بتقول له ايه؟ The Duke discovered that she had helped him the night in the summer house that night. تقول له فاكر يا راسندل الليلة اللي انا ساعدتك فيها تهرب؟ مايكل عرف وضحك عليا وانفايتد مي، دعاني لزندا ورحت وامبريزند مي، حبسني هناك. عشان كده انطوانيت قاعده هناك. انطوانيت بعتت لتر جواب لفلافيا بتقول لها لو فاكر ما تقبليش دعوة مايكل تروحي زندا، هو عاوز يحبسك. How did the Duke punish Antoinette for helping راسندل؟ مايكل عاقب أنطوانيت ازاي؟ He was keeping her as a prisoner in his mansion as he couldn't trust him، ما بقاش يثق فيه، فحبسها فين؟ في زندا. سبحان الله، حبسها في زندا علشان ما تخبرش مايكل معلومات، ما تقولش راسندل المعلومات، بالعكس ده خلته او خلاها تبعت له معلومات اكتر عن طريق جوهان. كل ما يعمل مايكل حاجه
تيجي في وشه ضده. What did Antoinette beg راسندل to do؟ أنطوانيت توسلت لراسندل يعمل إيه؟ To rescue her from that house of murderers. انقذني من بيت القتلة دول. 32 Why were people in Strelso angry with the king؟ ليه الشعب زعلان من راسندل الملك؟ أي شعب زعلان من الملك بتاعه لسبب، علشان as he had been away for so long، غايب بقاله كتير، مطنشه مهمله. طب عشان نبسط الشعب نعمل له ايه؟ بص what did راسندل do to make the people of Strelso happy؟ قال لهم بقى ايه؟ messengers، ابعت الرسل told the people that Flavia and the king، ان فلافيا والملك had arranged a date، رتبنا ميعاد for a wedding، حفل الزفاف. شعب بقى هابي سعيد، يلا يا عم عيش حياتك مش مهم طالما هتخلينا فلافيا عندنا. 34 how did people receive the news of the marriage؟ اهو ازاي الناس استقبلت خبر الزواج. great joy، بهجة، متعة، فرح. what was the duke's reaction to the news about the wedding؟ يا سلام، سؤال في الجول. رد فعل مايكل ايه؟ he was furious، غضب شديد. طب مين اللي قال له؟ اوعى تنسى جوهان. how far، يعني مين اللي قال لراسندل ان مايكل زعلان؟ جوهان. how far was the king seriously ill؟ الى اي مدى الملك عيان؟ الاجابه مايكل asked for a doctor to examine him. مايكل جاب دكتور، يبقى عيان جدا لدرجه ان مايكل جاب له دكتور. what was the doctor's opinion؟ رد فعل الدكتور ايه او راي الدكتور ايه في المرض ده؟ he advised Michael to set him free at once. يا مايكل لازم الملك يخرج من زنزانته حالا، يبقى الحالة صعبة. how was the doctor punished for being or for his honesty؟ الدكتور امين ومخلص، قال نصيحة بصراحة، لكن مايكل عاقب. ازاي؟ مايكل decided that the doctor would have to stay، اقعد يا عم الدكتور هنا بقى with the king until he was better، لحد ما الملك يتحسن or died او يموت، whichever come first، اللي يجي الاول ماشي. يبقى اقعد مع الملك هنا، يا يموت يا تنقذه. سبحان الله، مايكل حط الدكتور في زنزانة الكينج، ما كانش يعرف ان الدكتور ده هيبقى له دور حلو قوي بعد كده. 39 how did Antoinette show her kind nature؟ أنطوانيت إنسانة طيبة، عرفنا قبل كده، تعالى نعرف تاني. she was helping the doctor to look after the king، كانت واخدة بالها من الملك، بتعالجه، بتعتني بيه. who was guarding the king؟ مين اللي بيحرس الملك؟ 2 of the 6 men at all times، 2 من ال6، كان زمان 3 لكن لما فقدوا 2 بقوا 2 بس اللي بيحرسوه. why did Johann return to the castle against his will؟ جوهان قال لراسندل انا كفايه تعبت، خايف مش راجع، بطلت العب بقى. لكن راسندل ذكي، he paid him، دفع له to go back عشان يبقى السباي الجاسوس، وطلب منه اخر خدمه. what important information did Johann tell Rasendel about the castle؟ ايه المعلومات اللي قالها جوهان عن القلعه بقى؟ he told him where all the people stayed، الناس قاعده فين at night the castle and the mansion، وفي القصر and who had the key، مين اللي معاه المفتاح للباب. قال له من الاخر every single detail، every details، كل التفصيلات المهمه في القلعه. بيناموا امتى، بيخرجوا امتى، الحراس بيتغيروا ازاي، مين في القصر، مين في كل حاجه. خلى راسندل عايش معاه.
What was Rassendel's offer to جوهان؟ ايه عرض راسندل على جوهان؟ اخر عرض الفلوس 50,000 pieces of gold 50,000 قطعة ذهبية if he did what he asked him the following day night. لو سمعت الكلام اخر طلب بكرة بالليل تعمل اللي هقولك عليه ب50,000 يا بلاش. 44 What fact didn't the new servants at the castle know؟ مايكل جاب عساكر جديدة خدم جداد يشتغلوا في القلعة. مين اللي قال الكلام ده؟ جوهان. فراسندل بيسألهم سؤال طب يا ترى يا جوهان هم عارفين مين اللي مسجون؟ يرد راسندل او يرد جوهان يقول لك نو ما يعرفوش مين اللي جوه. الاجابه what fact didn't the news ايه الحقيقه اللي الخدم الجداد دول ما يعرفوهاش؟ ان the prisoner was the king المسجون هو الملك. اخر سؤال what orders did راسندل give to جوهان؟ ايه الاوامر اللي اداها راسندل لجوهان عشان ياخد 50,000 ويخلص؟ to give a letter to Antoinette. ادي الخطاب ده لمين؟ لأنطوانيت. معنى كده ان أنطوانيت هتلعب دور في اللعب في الجيم في انقاذ الملك. to open the front door to the mansion at 2 o'clock a.m. الساعة 2 افتح باب الايه؟ القصر 2 بعد منتصف الليل. كده انتهى تشابتر 7. تعال ناخد مع بعض السين والجيم او الكوتيشن الجزء اللي جاي.